ناسا ادتني امل ان كل واحد على كوكب الارض ممكن يبقى مليونير. ناسا اكتشفت صخرة ضخمة ما بين المريخ والمشتري فيها معادن تقدر ب10 كوينتليون دولار، يعني 10 وجنبها 18 صفر، ده على حسب ما انا عديت من انا اتلخبطت، فاهم؟ لو حد يعرف يقول لي. هم اكتشفوا الكلام ده، فانا طبعا قلت خلاص حاجة لقيتوها في الفضاء دي تبقى بتاعتنا كلنا، بتاعت كوكب الارض كله، بتاعت كل فرد على كوكب الارض عايش، يعني احنا هنورث كده. قالت لك احنا لقينا ده وعليه حديد وذهب وبلاتينيوم ومش عارف ايه الكلام ده. انا حسبت الحسبه على 8 مليار بني ادم، يعني الواحد هياخد له حوالي مليون و200 الف دولار تقريبا، يعني دي الحسبه اللي انا حسبتها قبل ما اصور. اديتنا الامل واخدته مننا تاني. قالت لك والله انا كنت بهزر معاكم، الحسبه دي مش حقيقيه طبعا، لان كميه المعادن دي كلها اول ما هتنزل كوكب الارض المعادن عامه سعرها هيقل، لان كميه المعادن هتبقى كبيره جدا. دي حسبه انا كنت بهزر، واحنا اصلا المهمه دي طالعين مهمه استكشافيه، احنا مش طالعين نجيب حاجه من الفضاء ونجيبها الارض ولا اي حاجه، لان ده يعني ما منوش اي فايده دلوقتي. فانتوا هتفضلوا شحاتين زي ما انتوا لحد ما نشوف هنعمل معاكم ايه. مش عارف ادعي عليها ولا اعمل ايه بصراحه، يعني طالعين 4 مليار كيلو متر عشان استكشافيه، في الاخر ما تفضل صخره في الفضاء عادي، ايه المشكله يعني؟ ما تسيبوها في الفضاء، استكشافيه ايه يا جماعه؟ اديتوا لنا الامل والله.